البنات ان شاء الله تكونوا كاع بخير. الوغ اليوم جيتكم بفيديو شويه متبدله، جيت نعطي لكم لا روسيت تاع هذو لي ميني كيك سالي اللي طلبتوهم مني بزاف، قلت لكم بلي غادي نديرها لكم اون فيديو خير. دونك تبعوا معايا لا فيديو، غادي نحط لكم كاع شخصكم ديروا فيه. الوغ اون بروميير البنات ننصحكم باش توجدوا كاع لي زانغريديون اللي كون باغي نديرهم في الكيك تاعكم. كيما انا غادي ندير ان كيك شغل سامبل، فيه وجدت الكاشير اللي غادي نحطه فيه، وجدت الزيتون. كيما نتوما تقدروا تزيدوا البولي باغ اكزومبل يعطي له ان تري بون غو، تقدروا تزيدوا باغ اكزومبل ثاني لي بوافرون فير روج جون، ولا تزيدوا ثاني الطون. هذو كاع يعطوهم ان غو شباب في الكيك تاعكم، كل واحد وعلى حسب ما يبغي لي زانغريديون في الكيك تاعه. دونك سي بون، راني وجدت لي زانغريديون تاعي اللي غادي نديرهم. نبدا بلا روسيت. الوغ اون بروميير ديروا 3 زو وتخلطوهم شويه. الوغ كي تخلطوا لكم لي زو زيدوا معاهم حل 200 مليلتر تاع كريم فريش. كيما هنايا في الترك كاين عندهم هذو لي كريم فريش هذو. دونك اون بواط تاع 200 مليلتر، ها هي البنات 200 مليلتر ولا 20 سنتيلتر شغل. هيا نزيدها كاع. ونعاود نخلط. الوغ ابري نزيدو حل ان كا دو فيغ تاع لويل ولا لويل دوليف كيما نتوما تبغوا. انا ندير لويل سامبل، هو غير ان كار. ما نبغيش نكثر بزاف لويل فيها باسكو خطره كثرت فيها شويه لويل جا لو كيك مزيت بزاف. دونك ندير غير ان كار دو فيغ دويل، شغل ما واصلش كاع للنص. هذه هي. ونخلط شويه. ابري موراها نزيد ان بو دو بوفر نوار. نخلطو وموراها نزيد لي زانغريديون تاوعي. هاو نزيد زيتون ونزيد الباتي تاعي على حسب. كنت تقولوا لي شحال من كونتيتي الا نديروا زعما شغل الزيتون هادو الصوالح. هادو البنات كل واحد وكيما يبغي شحال راكم باغيين ديروا، بصح سون سيكزاجيري شغل زعما ما ديروش ثاني كون كونتيتي كبيره بزاف باش ثاني لاباط تقعد شويه شغل ليجير ثانيك. هما نخلطوا لي زانغريديون مليح. من بعد البنات نزيد شويه فرomاج غابي على حسب ما تبغوا، بصح كيما نقول لكم توجور سون زيكزاجيري. ثاني الفرomاج يعطي لها ان تري تري بون غو. كيما انا راني نستعمل هذو لي فرomاج. كيما هذا البنات هنايا في الترك يستعملوه باش يديروا في لو بتي ديجوني، بصح جاي شغل كونسيستون. دونك انا خطرات ندي ان مورسو ونغابيه ثانيك الي تري تري بون. دونك نزيدو شويه ونزيدو نخلطوا لو ميلونج. انا خلطنا شويه. دروك اون ديرني البنات نزيد لا فارين ولا لوفور شيميك. دونك لا فارين البنات نقدر نقول لكم باللي بالاول بدو بون ميزور شغل بان فير ديروه. كيما هذه راهي ديجا مغربله البنات. و زيدوا فوقها لا لوفور. هيا نبدو نخلطو ونشوفوا لاباط كي غادي تجي. هي لاباط البنات ما خصها تكون ليكيد بزاف، ما خصها تكون ثاني قاصحه بزاف. هذه هي الا بغات تكون شويه شويه. دونك غادي نوريكم كيش خاص تكون لاباط. دروك راهي تري تري بيان لاباط. دروك راهي واجده. ما تبقى غير نديروها في لي مول. ها هو البنات لاباط كي يلقلها تجي
راكم تشوفوا ما تجيش شغل قاصحه بزاف، ما تجي ليكيد ثانيك بزاف، تكون هكا تلصق شويه. دونك كيما دروك لاباط راهي واجده. وبوغ لو مول البنات تقدروا ديروهم في هذوك لي مول اللي جايين هكا كاري، تقدروا ديروها في دوك لي مولا مافين كيما وريت لكم لا فوتو تاعها كيما نتوما وما تبغيو. انا جو بريفير نديرها في دوك لي مول تاع المافين باسكو سي بلو بريزونطابل وتجيكم شابه بزاف. دونك صبروا لي البنات، نروح نجيب لي مول ندير فيهم الزيت ومن بعد نعاود نولوا لكم. سي بون بنات، راني درت شويه زيت في ليمول تاوعي. انا علاش ندير لهم زيت؟ خاطش كي ديروا لهم زيت البنات لي كيك تاعكم هكا ينقلعوا تري فاسيلمون وما يعذبوكمش كاع. دونك نبداو البنات، ما غاديش نعمرهم جوسكو بو، هنايا نخلي شويه باش ندير شويه فروماج غابي. دونك نبداو نعمروا في ليمول. ايوا البنات راني كملت، درت في كاع لي مول تاوعي لاباط. دونك دروك غادي نزيد لهم شويه فروماج غابي من الفوق. بون البنات قبل ما ننسى، راني ديجا قبل كاع ما نبدا نعمر لي مول درت لو فور تاعي ابري شوفي بيان سور، هذه ثاني ما تنسوهاش. ودروك نبدا ندير ان بو دو فروماج غابي. هو سي بون البنات، راني درت دو فروماج غابي من الفوق. وثاني تقدروا تزيدوا حبه زيتونه فوق شاك ميني كيك باش تجيكم لا بريزونطاسيون ثاني شابه. ايوا البنات لي ميني كيك راهم واجدين باش نديرهم في الفور. دونك غادي نديرهم في الفور. دونك نصيحه البنات، تخلوه بيسكو فيه لا لوفور شيميك، دونك تخلوه في الفور قد ما يطلع لكم كي تشوفوه بعينيكم بلي طاب شويه، دخلوا ان كوتو في وسط لو كيك كيما هكاك وتشوفوا الا خرج ناشف ملي راه واجد. هذه هي. دونك دروك نديرو في الفور. هاهما البنات سي بون، لي ميني كيك راني خرجتهم من الفور، هاهما كي جاو. وشوفوا كي تخليهم يبردوا شويه كامل هما يدمولاو تري فاسيلمون من المول تاعكم. هما كيجيو فرانشمون يجيو خفاف وبنبل بزاف. دونك البنات ان شاء الله تكون عجبتكم هذه لا فيديو، ولا بغيتو بلوس دو فيديو كيما هادو، ولا نقول لكم باغ اكزومبل ندير حاجه ولا نسيها نديرها لكم فيديو، نيزيتي با تقولها لي اون با في لي كومونتير. نقول لكم تهلاو في روحكم بالبزاف البنات. ا تري بيانتو.